السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان المتتبعين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله كل شيء يكون بخير وكل شيء يكون مزيان، الحمد لله. الإخوان، اليوم المرحانة عندنا ديال البور والزنك. انتم كما كتشوفوا الاخوان، ال floraison هو هذاك خارج، الحمد لله. هذه هي الوقيته ديال البور والنيتروجين وشي مبيد حشري على حساب الصوفه وعلى حساب المشاكل ديال العنكبوت وداك الشيء. المهم الاخوان، هذه المرحلة الاولى وال couche الاول ديال البور. انتم كما كتشوفوا الاخوان، الشجرة شاده في راسها، الحمد لله والشكر لله. العملية اللي خدمنا عليها، الحمد لله، خدمتنا ما دازش، الحمد لله، فابور. درنا التحاليل ودرنا الغبار الاخوان، خرجت لنا la NPK ديالنا. درنا التحاليل، خرجت لنا la NPK، خدمنا عليها الاخوان. احنا كنتواجدوا في شهر 3، الحمد لله. فيه شي حاجه، احنا كنداويو البور، الحمد لله والشكر لله. الامور راه غادية الحمد لله مزيانه. التحاليل عطاو النتيجة تبارك الله كبيره. الاخوان المتتبعين، اللي باغي يرش في هاد الوقيته هادي البور يرد البال للطقس ويشد الوقت ديالو على حساب الشتاء وعلى حساب الضباب، على حساب l'humidité. انه هو الاخوان، الا جاب الله الانسان دوز البور ديالو وداوى، انتم كما كتشوفوا تبارك الله، اللهم بارك، الزيتونه مغسوله. الا جاب الله داوى الاخوان، الا داوى الانسان وطاحت الشتاء راه بحال ما داواش الاخوان. وبالنسبة للانسان اللي عنده quantité كثير وباغي يداوي وكاين سميتو، يشد العبار ديالو للطقس ويشد العبار ديالو للوقت كي دايرة اللي عادي يمكن يداوي الاخوان. هانتم تبارك الله، اللهم بارك الاخوان، راه سبحانك يا جليل، الامور غادية مزيانه، بخير وعلى خير، كل شيء مضبوط الحمد لله والشكر لله. في الزيتون الزباره مضبوطه، جني ديال الزيتون مضبوط في الوقت ديالو، الزباره مضبوطة في الوقت ديالها، الخدمة نفس ال programme الاخوان. وها انتم النتيجة الاخوان، تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. ما كايناش عين الطوس، ما كاينش عندنا الامراض الاخوان، عندنا البور والزنك، شي مبيد حشري الاخوان هما اللي غاديين به دابا، الحمد لله كنداويو فيه. وبالنسبة للخوت اللي كيسولوا على البور وكيسولوا على النيتروجين، الاخوان، البور راه غير كولا. هو البور هو ديك الفانيده اللي كتعطينا، اللي كتعاوننا في ال floraison ملي كيخرج. هادشي اللي كاين الاخوان. والبور الاخوان وهذا المبيد الحشري اللي كيدار على حساب ال psylle وعلى حساب الصوفه، راه الاخوان راه كيبغي يدار قبل ما تفرقع علينا النواره، قبل ما تفرقع علينا ال floraison وتخرج لنا النواره، راه كتبغي دوز هذه المرحلة ديال البور، نيتروجين وشي مبيد حشري كيما كان ديال الصوف، ديال الرتيله ديال والوقت. الاخوان، ال programme اللي كندوي عليه دائما وكنركز عليه الوقت، ال programme الاخوان، ال programme. نشد ال programme ديالي على حساب الشتاء، على حساب الطقس ما يكونش هو هذاك، وعلى حساب الطقس ما يكونش عاوتاني الضبابه مزيان باش ما تغسل ليناش هذا الدواء هذا اللي بغينا نديرو. نشوف شي وقت تكون مزيانه اللي يكون فيها الحرارة زوينة. وبالنسبة للاخوان ديالنا، راه هذه هي المرحلة ديال التصغير اللي الانسان خاصو يضبط الامور ديالو، لا في السقي ولا في الدواء ولا في كل شيء. راه دابا شحال من واحد كتوصل هذه المرحلة هذه ديال ال floraison كيخرج كيقول لك لا حكا خاصني نعطش الزيتون، لا ما خاصنيش نعطيه داك الماء. خويا، ال programme اللي كنتي غادي به سير به، ما تنقص منه ما تزيد فيه. دابا راه بدا الحال سخون، دابا راه شهر 3 هذا بدا كيتواجد لينا فيه، كيتواجد فيه النص. ما خاصناش نبخلوا على شي حاجه. هذه هي الوقت ديال التزهير، هذه هي الوقت الاخوان، وهذه هي التركيبة وهذه هي الخدمه. الانسان ال programme ديال السقي يبقى غادي فيه، والدواء يضربو في الوقيته ديالو. ماشي يقول لك لا حكا راه انا دابا خرجت لي عندي la floraison، لا حكا راه ما خاصنيش نسقي. ولا راه شوف اخ الكريم، راه الا ما سقيتيش والا كنتي كتسقي مثلا يومين في الاسبوع وليتي كتسقي غير مرة واحده، راه كون عندك اليقين ودي اخويا راه غادي تحرم لك الزيتون وغادي يطيح لك. ال programme ديال السقي ما تغيرو ما حتى شي حاجه. اعطي الماء الحال سخون، خلي الماء، زيد كاع. انت مثلا كتعطي ساعتين، زيد انت واحد ثلث ساعة ولا ديما زيد. La floraison هذا وهذا الوقيته ديال التزهير، خاص العناية تكون مضابطه.